ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي في قناة فاتي شانيل. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. ما تنساوش تشاركوا في القناة وتدعموني بلي لايك الى عجبكم الفيديو، وما تنساوش تبارطاجيوه مع الحباب والصحاب باش تعم الفائدة. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة فعالة للقضاء على نزلات البرد والسعال المزمن والزكام والاختناق. كنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتردوا عليا في التعاليق. نحتاجو واحد نص بصله حمراء اللي غادي نحكوه، فهاد الحكاكه رقيقه حيت غنحتاجو غير الماء ديالها. وغنهزو صفايه وغادي نصفيوها. باش نهزو هاد شويه الماء اللي غيكون فيها. هانتوما كيما شفتوا نزيدو ليه ملعقه من العسل لهاد الماء، وغنهزو نديرو لها عصير نصف حامضه وكنحصلوا على هذا الخليط اللي هو اونتيبيوتيك وفي نفس الوقت ودابا اعزائي هذا هو الخليط علاش حصلنا. صدقوني هذا هو احسن سيرو عندي المعتمد اللي كنعطيه لوليداتي وكناخذو حتى انا. فهو راه صدقوني راه يشافي دغيا دغيا من نزلات البرد والكحه المزمنه وتيخوي الصدر. كنتمنى انكم تجربوه وتنحتفظ عليه فهاد القريعه صغيره هكا. وكنسدها باحكام كناخذوه قبل النوم اخر حاجه، وكنعطي منه القياس ديال هاد الملعقه الصغيره للدراري الصغار، قياس ملعقه صغيره للدراري الصغار، وبنادم كبير ياخذ منه معلقه كبيره الا قد عليه. دابا اعزائي الفيديو ديالنا كيسالي هنا. كنتمنى انكم تشتركوا في القناه وتدعموني بلي لايك وتجربوا الوصفه وتبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم باش تعم الفائده، وتردوا عليا في التعاليق كي جاتكم الوصفه. شكرا والى اللقاء حتى الفيديو المقبل ان شاء الله.